درود اکبر سنیں اور اپنے گھروں میں برکت کریں، کاروبار میں برکت کریں، جادو دشمن غریبی کو ختم کریں، اپنے دل میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کو پیدا کریں، اپنے دشمنوں کے دلوں میں اپنی محبت پیدا کریں، اپنے گھر میں برکت کریں، روزی روٹی میں برکت کریں، نوکری اچھے سے اچھی جگہ لگا لیں۔ میرے پیارے دوستوں، یہ درود اکبر کوئی ایسی ویسی درود اکبر نہیں ہے، یہ بہت فائدہ مند درود ہے۔ آپ لوگ اس درود سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں تو پورا ضرور سنیں، انشاءاللہ آپ کے گھروں میں برکت ہوگی، آپ کے ہر جائز تمنا جائز مراد پوری ہو جائے گی۔ میرے پیارے دوستو، کرنا یہ ہوگا فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد اپنے گھروں کے اندر اس درود اکبر کو سنا کریں اور پڑھا کریں۔ میرے پیارے دوستوں، چند دنوں کے اندر کامیابی قدم چومنا سٹارٹ کر دے گی۔ میرے پیارے دوستو، آپ لوگ اس عمل کو کر کے دیکھیں، بہت فائدہ حاصل ہوگا۔ چلیے پیارے دوستو، اب ہم اس درود کو سنتے ہیں جس سے ہمیں یہ سارے فائدے حاصل ہوں گے، تو پورا ضرور سنیں، چھوڑ کر نہ جائیں۔ چلیے سنتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا قریشی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من اخترہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفوۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمعراج، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الحوض الکوثر، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الشفاعہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب النعمہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوة والرسالة، الصلاة والسلام عليك يا نبي المدني، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحرمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي العربي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي، الصلاة والسلام عليك يا نبي التهامي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي، الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي، الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي، اللهم صل على محمد سيد المرسلين، اللهم صل على محمد سيد النبيين، اللهم صل على محمد سيد المؤمنين، اللهم صل على محمد سيد المتقين، اللهم صل على محمد سيد الصالحين، اللهم صل على محمد سيد المصلحين، اللهم صل على محمد سيد الصادقين، اللهم صل على محمد سيد المصدقين، اللهم صل على محمد سيد الصابرين، اللهم صل على محمد سيد الشاهدين، اللهم صل على محمد سيد المشهودين، اللهم صل على محمد سيد المرابطين، اللهم صل على محمد سيد المنجين،
المخبتين. اللهم صل على محمد سيد المفلحين. اللهم صل على محمد سيد المجيبين. اللهم صل على محمد سيد الزاهدين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد العاطفين. اللهم صل على محمد سيد الباكين. اللهم صل على محمد سيد القائمين. اللهم صل على محمد سيد الراكعين. اللهم صل على محمد سيد الساجدين. اللهم صل على محمد سيد المصلين. اللهم صل على محمد سيد القارئين. اللهم صل على محمد سيد القاعدين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الأزهدين. اللهم صل على محمد سيد الموقنين. اللهم صل على محمد سيد المناجين. اللهم صل على محمد سيد القانعين. اللهم صل على محمد سيد الحافظين. اللهم صل على محمد سيد الجائعين. اللهم صل على محمد سيد الحامدين. اللهم صل على محمد سيد المرشدين. اللهم صل على محمد سيد الناذرين. اللهم صل على محمد سيد المباركين. اللهم صل على محمد سيد الموحدين. اللهم صل على محمد سيد القائلين. اللهم صل على محمد سيد المذكورين. اللهم صل على محمد سيد الناصرين. اللهم صل على محمد سيد الزافرين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد الوارثين. اللهم صل على محمد سيد المظفرين. اللهم صل على محمد سيد المرزوقين. اللهم صل على محمد سيد الراغبين. اللهم صل على محمد سيد المشفقين. اللهم صل على محمد سيد السائحين. اللهم صل على محمد سيد التائبين. اللهم صل على محمد سيد الخائفين. اللهم صل على محمد سيد المالوفين. اللهم صل على محمد سيد المنيبين. اللهم صل على محمد سيد العابدين. اللهم صل على محمد سيد المساكين. اللهم صل على محمد سيد الموافقين. اللهم صل على محمد سيد المرافقين. اللهم صل على محمد سيد الفائزين. اللهم صل على محمد سيد العاملين. اللهم صل على محمد سيد العائذين. اللهم صل على محمد سيد الناجين. اللهم صل على محمد سيد الطاهرين. اللهم صل على محمد سيد المطلوبين. اللهم صل على محمد سيد الفاضلين. اللهم صل على محمد سيد الشاكرين. اللهم صل على محمد سيد المتطهرين. اللهم صل على محمد سيد المطيعين. اللهم صل على محمد سيد المرحومين.
اللهم اسقني على محمد سيد المغفورين. اللهم اسقني على محمد سيد الفاضلين. اللهم اسقني على محمد سيد الطالبين. اللهم اسقني على محمد سيد المطلوبين. اللهم اسقني على محمد سيد المطهرين. اللهم اسقني على محمد سيد القوامين. اللهم اسقني على محمد سيد القوامين. اللهم اسقني على محمد سيد الأوابين. اللهم اسقني على محمد سيد الواصلين. اللهم اسقني على محمد سيد المحبين. اللهم اسقني على محمد سيد المحبوبين. اللهم اسقني على محمد سيد المورودين. اللهم اسقني على محمد سيد المقبولين. اللهم اسقني على محمد سيد المشتاقين. اللهم اسقني على محمد سيد العاشقين. اللهم اسقني على محمد سيد المعشوقين. اللهم اسقني على محمد سيد العارفين. اللهم اسقني على محمد سيد الواعظين. اللهم اسقني على محمد سيد المذكورين. اللهم اسقني على محمد سيد المنعمين. اللهم اسقني على محمد سيد المعزمين. اللهم اسقني على محمد سيد المبلغين. اللهم اسقني على محمد سيد المنادين. اللهم اسقني على محمد سيد المؤدبين. اللهم اسقني على محمد سيد المفسرين. اللهم اسقني على محمد سيد المؤلفين. اللهم اسقني على محمد سيد العاقلين. اللهم اسقني على محمد سيد الباذلين. اللهم اسقني على محمد سيد الأجودين. اللهم اسقني على محمد سيد المتعبدين. اللهم اسقني على محمد سيد المستمعين. اللهم اسقني على محمد سيد المقوبين. اللهم اسقني على محمد سيد المحوذين. اللهم اسقني على محمد سيد المفرحين. اللهم اسقني على محمد سيد المقتربين. اللهم اسقني على محمد سيد المتقابلين. اللهم اسقني على محمد سيد المسبحين. اللهم اسقني على محمد سيد المقدسين. اللهم اسقني على محمد سيد المرتلين. اللهم اسقني على محمد سيد المامولين. اللهم اسقني على محمد سيد المحققين. اللهم اسقني على محمد سيد المدققين. اللهم اسقني على محمد سيد الداعين. اللهم اسقني على محمد سيد الصائمين. اللهم اسقني على محمد سيد المحسنين. اللهم اسقني على محمد سيد الزاكين. اللهم اسقني على محمد سيد الكاملين. اللهم اسقني على محمد سيد السابقين. اللهم اسقني على محمد سيد المسبوقين. اللهم اسقني على محمد سيد المعصومين. اللهم اسقني على محمد سيد المحفوظين. اللهم اسقني على محمد سيد الشافعين. اللهم اسقني على محمد سيد المشفعين. اللهم اسقني على محمد سيد المتعظمين. اللهم اسقني على محمد سيد المؤلفين. اللهم اسقني على محمد سيد الأزهرين. اللهم اسقني على محمد سيد المتصدقين. اللهم اسقني على محمد سيد الموفقين. اللهم اسقني على محمد سيد العافين. اللهم اسقني على محمد سيد المحزونين. اللهم اسقني على محمد سيد المسرورين.
اللهم صل على محمد سيد المرسلين. اللهم صل على محمد سيد المتبتلين. اللهم صل على محمد سيد الآمنين. اللهم صل على محمد سيد المتواضعين. اللهم صل على محمد سيد المتفكرين. اللهم صل على محمد سيد المبتولين. اللهم صل على محمد سيد المامولين. اللهم صل على محمد سيد المبجلين. اللهم صل على محمد سيد الممجدين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين. اللهم صل على محمد سيد المتحملين. اللهم صل على محمد سيد المقيمين. اللهم صل على محمد سيد القاسمين. اللهم صل على محمد سيد المسافرين. اللهم صل على محمد سيد المهاجرين. اللهم صل على محمد سيد المظهرين. اللهم صل على محمد سيد الغافرين. اللهم صل على محمد سيد المبرهنين. اللهم صل على محمد سيد السابحين. اللهم صل على محمد سيد الغافرين. اللهم صل على محمد سيد المبرهنين. اللهم صل على محمد سيد السابحين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد سيد العالمين. اللهم صل على محمد سيد القانتين. اللهم صل على محمد سيد الموفقين. اللهم صل على محمد سيد الغادين. اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين. اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين. اللهم صل على محمد سيد المتهجدين. اللهم صل على محمد سيد المستغفرين. اللهم صل على محمد سيد المتعففين. اللهم صل على محمد سيد الحاملين. اللهم صل على محمد سيد المتدينين. اللهم صل على محمد شفيع المذنبين. اللهم صل على محمد سيد المردين. اللهم صل على محمد سيد المادحين. اللهم صل على محمد سيد المرفعين. اللهم صل على محمد سيد المبشرين. اللهم صل على محمد سيد المنذرين. اللهم صل على محمد سيد المتدبرين. اللهم صل على محمد سيد المنشئين. اللهم صل على محمد سيد المخلصين. اللهم صل على محمد سيد الذاكرين. اللهم صل على محمد سيد الخاضعين. اللهم صل على محمد سيد الخاشعين. اللهم صل على محمد سيد الراجين. اللهم صل على محمد سيد المؤمنين. اللهم صل على محمد سيد الأورعين. اللهم صل على محمد سيد الخالصين. اللهم صل على محمد سيد المتورعين. اللهم صل على محمد سيد الأطهرين. اللهم صل على محمد سيد الأكرمين. اللهم صل على محمد سيد الأنجبين. اللهم صل على محمد سيد المكرمين. اللهم صل على محمد سيد الأشجعين. اللهم صل
صل على محمد سيد الأفضلين اللهم صل على محمد سيد المعروفين اللهم صل على محمد سيد الساكلين اللهم صل على محمد سيد السالكين اللهم صل على محمد سيد المعاهدين اللهم صل على محمد سيد الهاديين اللهم صل على محمد سيد المهديين اللهم صل على محمد سيد المقتسبين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد الممكنين